اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. ازيكم عاملين ايه؟ صباح الخير، صباح الهنا، صباح السعاده والامل على عيونكم، صباحكم نور موصول من عند الرسول. كل سنه وانتم طيبين بمناسبه شهر رجب. ربنا يا اللهم امين، ربنا يتقبل منا رجب وشعبان ويبلغنا رمضان ان شاء الله. النهاردة هنعمل مع بعض غدا كده قبل ما نخش نروق او نعمل اي حاجة. جبت بصلتين كده كبار، 3 بصلات كده كبار حلوين. وبقشرهم كده زي ما انتم شايفين، وهغسلهم بقى علشان اعمل الغدا. قلت على ما احط الغدا يعني يستوي اكون خلصت شغل البيت اللي ورايا. فانا يعني مش بحب ان انا اخرب بصل بصراحة، بزهق بسرعة، فبستسهل في الكبة. فخرجت ال3 بصلات دولت. انما يعني لو بصلة ولا 2 عادي بقطعهم مش فارقة، انما بصراحة لما ببقى مش قادرة بقوم ضربة في الكبة كده، اللي هو ايه، مش عايزاه ناعم قوي ولا كبير قوي، يعني ايه وسط كده. فعملتهم في الكبة وحطيت الحلة، وحطيت فيها شوية زيت كده، سخنتهم حلو، ونزلت بالبصل المفروم. هسيبها بقى، انا مش عايزاها تغير لونها ولا اي حاجة، انا عايزة بس ريحتها تطلع وتدبل شوية. عندي هنا حوالي بتاع نص كيلو لحمة كنت شايلاه في الفريزر. انا بعمل ايه لما بجيب لحمة مثلا؟ جبت كيلو بشيل منه حتة 2 مثلا على قد، واطلع على قد الاستعمال، فبلاقي متوفر معايا شوية من اللحمة. فلقيت معايا عندي نص كيلو، وانا كنت عايزة اعمل طاجن مكرونة في الفرن، ما عنديش لحمة مفرومة. اعمل ايه؟ رحت مطلعاه فك وقطعت منه كام حتة كده زي ما انتم شايفين اهوت. وغسلتهم واحطهم في الكبة فروم. كبة ممتازة جدا جدا، وبتساعدني وبتسهل عليا حاجات كتيرة قوي. ان انا اعملها، افرم فراخ، لحمة، بصل، خضار، اي حاجة انا اقدر اعملها، وبتطلع لي الفرم بتاع اللحمة زي ما انا عايزة، ناعم حرش شوية زي ما انا عايزة. يعني بصوا انا فرمتها، بصوا بوريها لكم ازاي الفرم بتاعها كأني جايباها من بره بالظبط. طبعا البصلة كانت تبلت شوية، فنقلتها في حلة اكبر عشان حسيت ان الحلة دي هتبقى صغيرة، ووسعت المكان كده علشان عايزة ادي اللحمة تشويحة. كنت المفروض ان انا حطيت اللحمة الاول بعد كده حطيت البصل، بس عدت مني يعني، معلش. فانتوا اعملوا زي ما بقول لكم كده، ان انت مثلا لو جبت كيلو لحمة حاولي تشيلوا منه حتة، تطلعي على قد الاستعمال مثلا وتشيلي الباقي. كده هتبص تلاقي متوفر عندك، تجمعيهم في كيس، تيجي في مره ما يعني مش معكيش تجيبي، او عايزه تعملي مع لحمه مفرومه، عايزه تعملي حاجه هتطلعي وتلاقي عندك زي ما انا عامله كده. فانا حطيت وقلبت كده، وحطيت شويه فلفل اسمر وشويه ملح عشان يتبالوا معانا كده، وبقلب وحطيت شويه توابل بتوع اللحمه كمان قبل الملح، وهديهم تشويحه كده وهسيبه. فانا كنت عايزه اعمل تسبيكه او صلصه للمكرونه لوحدها، فما كانش معايا وقت، كنت بعمل بسرعه عشان الوقت كان جري مني، وكان خلاص كمان ايه يعني. انا الفيديو ده نزلته لكم تاني يوم، فكان اساسا انا كنت بصور كان المغرب، يعني التصوير ده كان اساسا وقته المغرب. فضربت القوطة كده مع قرن فلفل كان عندي في الفريزر برضو. لما بلاقي الحاجة ان انا مش هستعملها واحس ان هي هتدبل وكده، بقوم شايلها في الفريزر مجمعة كده. بحتاجة والله، يصدقوني بتلاقي الحاجات ديت، ما تهدروش حاجة، ما ترموش حاجة، الحاجة بقت غالية. فايه نحافظ على الحاجة، وانا بحاول ان انا الم يعني. فانا ده توم، بقول لكم اهو ده توم انا كنت جايباه وفرماه شايلاه في الفريزر. ده طالع من الفريزر كده مش متجمد ولا اي حاجه، باخد من المعلقه واستخدم اللي انا عايزاه واشيله تاني، ولا مغير لون ولا اي حاجه. بس هو انا ضاربه معاه فلفل اخضر مش اكتر، هو لونه كده عشان انا ضاربه معاه فلفل اخضر. انا عامله توم تاني في علبه تانية هبقى اوريهولكم، لونه اصفر زي ما هو، مش يعني ابيض زي ما هو، ولا متغير ولا مخضر ولا مصفر ولا محمر ولا اي الالوانات اللي بنسمع عنها دي. فانا حطيت كده نص معلقه من الثوم وقلبتها، ونزلت بالقوطه وطفيت بقى على ما اتسبكت معايا كده. وهحط بقى صينيه، انا هعملها مكرونه طاجن، مكرونه اللي هي البنه دي زي اللي بناكلها بره، بس انا هحطها نيه. دهنت الصينيه زيت، وحطيت من شويه من قعر كده في شويه لحمه بالصلصه، ونزلت بالمكرونه اللي انا عايزاها، وهنزل بقى باللحمه المفرومه بالصلصه، وهقلب كده وهي نيه. بصراحه بتطلع تحفه، كانك جايبه طاجن من بره بتاكليه.
ف يعني الطبيخ خلاص الواحد تعب، فقلنا نغير الطعم. دي ميه سخنه، بكمل بقى بميه سخنه كده علشان تستوي معايا، وكنت مولعه الفرن على درجه 180 علشان يبقى سخن كده. اول حاجه ما تخش مش لسه الفرن هيسخن والحاجه تسخن، لا. احلى حاجه ان انت تولعي الفرن الاول. واغطي كده، حطيت الميه على قد مثلا ما المكرونه اتغطت معايا زي ما انتم شايفين كده، لان مش عايزاها معجنه، ما تخليش الميه زياده علشان ما تبقاش معجنه معاكي، لان الصلصه كمان بتبقى سايبه، فالدنيا بتبقى تمام. وغطيت بورق فويل كده واحطها في الفرن. يعني احطها اول ربع ساعه في الرف اللي تحت، وبعد كده هرفعها على الرف اللي في النص. ودخلتها وجبت طاجن بقى، عايزه اعملها في الطاجن برضو، دهنت شويه زيت عشان ما يلزقش. لو انت عندك اللي هي الجرانيت او السيراميك فمش هتلزق معاكي، ما تقلقيش، يعني مش محتاجه تدهني حاجه. وبرضو نفس الكلام، حطيت المكرونه اللي باقيه، ده كيلو من المكرونه اللي هي البنه، بس انا لقيته زياده كده، فقلت اعمل طاجن تاني بدل ما كل شويه نعمل محدش يقوم جعان. فانا استهى عليا ان انا احط فلفل مجروش، فلفل اسمر يعني مجروش، وحطيت هنا، وحطيت الميه، وطبعا حاطه الحياء الملح وكله، واغطي واحطه في الفرن على ما اخش اشوف انا هعمل ايه جوه في الشقه، يكون استوى بقى تمام. لاني انا كنت النهارده مكسله، فقلت لا لازم اصور معاكم وافتح الكاميرا كده ونشجع بعضنا. دخلت على الغرفه بتاعت المعيشه اللي هي القعده العربي، قلت اشيل المساند كده واكنس واظبط الدنيا على الاكل ما يستوي معايا. وبعمل كده وبشيل المساند. بصوا انا عايزه اقول لكم على حاجه، لما تلاقي ان انت جايبه حاجه عندك مثلا في التلاجة وتحس ان الحاجه كتيره، او الحاجه خلاص انت استعملتيها مش عايزه تستعملي منها تاني، او هتهدر معاكي او هتدبل وكده، حطي في كيس. يعني الفلفل انا عامله له كيس لوحده، لما بلاقي قرن اتنين كده خلاص مش عايزاهم هيدبلوا، بقوم حطاهم. الحراق، الطماطم، الخضار كده، كل حاجه عامله لها كيس. اللحمه، الفراخ، ممكن اجيب الفراخ الاقي حته زياده بشيلها. اللحمه كده بتيجي تجمعي في كيس، بتلاقي ان انت ممكن يكون في يوم مش قادره تنزلي، معكيش فلوس تشتري حاجه، فبتطلعي بتلاقي الحاجات دي بتنجز معاكي. صدقوني اللحمه دي انجزت معايا جدا، انا من زمان بعمل الموضوع ده بتاع اللحمه والفراخ. وبرده لما اجي اصور واجي اشيل هبقى اوريكم انا بشيل ازاي وبعمل ايه. شلت كده الفرش ونفضت، وكان في تراب كده من البلكونه، وكنست بشفط من المكنسة كده. المكنسة بصراحة هايلة جدا جدا، بقالها عندي دلوقتي حوالي سنة، ما شاء الله جميلة قوي، وبتشفط بطريقة حلوة جدا يعني. بصراحة ممتازة، بتساعد معايا كتير قوي، بتخليني احس ان انا لسه غاسلة السجاد. وعلى فكرة انا كنت بقول لكم في الفيديوهات اللي فاتت ان انا عايزة اغسل السجاد، فغسلته فعلا، بس ما كانش ينفع ان انا اصور لان كنت بغسله بالليل متأخر. وكان الدنيا ساقعة وعايزة اخلص بقى، يعني اللي هو غسلت وخلصت بصراحة ما صورتش. فيعني رمضان جاي والعيد وكده، وهنغسل مع بعض ونصور مع بعض ان شاء الله فيديوهات كتيرة تعجبكم. كنست وهرجع المساند. المسند ده انا كنت حاسة ان هو الكيس بتاعه مش نضيف، فخلعته وغسلته، ولما نشف قلت اركبه. طبعا هنا ناحية البلكونة لما باجي انشر، اللي بيخش البلكونة ويطلع رجليه بتجيب تراب مثلا ولا حاجة زي ما انتم شايفين كده، فبكنس وهنقل البطانية ناحية البلكونة كده علشان لما نيجي ندوس رجلينا ما تعلمش على السجادة، عشان السجادة حمراء وفابيض زي ما انتم شايفين كده، عامله لي عقده. يعني الاحمر ده بيلقط تراب كده بطريقه فظيعه. صدقوني السجاد اللي المجرب ده اللي هو لونه غوامق ده حلو والله، عن الحاجات ديت بحس ان هي بتتبهدل بسرعه كده. انا بعمل بكنس كده علشان اخلص، لان لسه هطلع اعمل الصاله اللي هي فيها النيش ديت، برضو حسيتها ان هي عايزه تترتب كده شويه وتتعمل، فقلت ان انا اخلص واشفط اي شويه تراب. وكنت طفيت ورحت بصيت على الطواجن بتاعتي لقيتها تمام، وشلتها من تحت زي ما قلت لكم، حطيتها على الرف اللي فوق علشان تستوي براحتها. وهنا كنت بقى رجعت اكمل واشفط التراب اهوت. خلعت الوش اللي هو بتاع الفرشة وبشفط بالماسورة. خلصت كده تمام، وهفرش البطانية واحنا شايلين الشاشة من هنا حطينا في اوضه النوم، لان الاوضه دي بتبقى ساقعه جدا جدا في الشتاء، ما تقدريش تتحملي الساعه ان احنا نقعد فيها، فبننقل جوه.
نقلناها في الاوضه اللي جوه وقاعدين جوه في الدفا، لان الشقه من بره في الشتاء بتبقى ساقعه. انما في الصيف طبعا بنطلع هنا، لان الشقه كلها بتبقى يعني في الصيف بتبقى حاجه فظيعه، لا مرتاحين صيف ولا مرتاحين شتاء، مش عارفه نروح فين. المهم خلصت كده وهقفل بقى علشان التراب، وكنت كمان نشرت الغسيل، فهقفل كده البلكونه وكده تبقى الاوضه تمام. وهوريها لكم ما فيهاش اي حاجه اهو، زي ما انتم شايفين كل حاجه تمام، ورجعتها زي الفل. غسل وشه وايديه بان الحمى عليه، وهي كده تمام. ده مثل بيتقال يعني. هنفض بقى هنا كده، طلعت الصاله اللي فيها النيش، اللي هو يعتبر الريسبشن. انا عندي بس السين ضايعه شويه فايه، ما تعلقوش يعني. كده هشغل المكنسه وهشفط بقى وايه يعني. بصوا خلاص انا حاسه، بصوا كل ما الاقي ان الشمس بتنزل بحس ان الوقت بيجري معايا، الشمس بتنزل بحس ان الوقت بيجري. فكنت بعمل بسرعه جدا علشان حاسه خلاص ان المغرب قربت جدا وان الوقت ايه يجري معايا. عايزه اخلص كل اللي ورايا علشان اخلص كمان الغدا، عشان ما جوزي يجي من الشغل يبقى كل حاجه تمام وكل حاجه خلصانه معايا. انا كمان بعمل غدا متاخر على ما جوزي يجي من الشغل، بيجي 7:30 كده. بكون عملت الغدا علشان يبقى سخن وكده، ما بحبش اكل الاكل بارد، وفي الشتاء طبعا ما حدش بياكله بارد. خلصت ورجعت المسان لمكانها وبكنس كده زي ما انتم شايفين. شهر رجب يا جماعة ده كله خير وبركة، وربنا يعيننا على الصيام والصلاة فيه ان شاء الله. واهم حاجة الصلاة، ما ينفعش ان احنا نصوم من غير ما نصلي، لا لازم الصلاة. لان بصي ممكن البني ادم يعمل كل حاجة واي حاجة، بس الا الصلاة. ده لازم يسيب باب مفتوح بينه وبين ربنا، والباب المفتوح اللي بينك وبين ربنا ده الصلاة. فما تأثروش في حق الصلاة، ما تكسليش عنه. سيبي اي حاجة في ايديك يعني. انا ممكن اكون بصور والاذان يبدا اطفي واروح اصلي وارجع اصور تاني. ربنا يملنا حياتنا بركة كده، ويكرمنا في حياتنا وفي ولادنا يا رب، اللهم امين. خلصت كده اهوت كده تمام، والدنيا زي الفل والطواجن زي الفل. ما تنسيش بقى لو وصلت معايا لحد كده تعملي لي لايك وتشتركي في قناتي حبيبة قلبي، واشوفك على خير، وكل سنة وانتم طيبين، وشوية سلطة كمان.